لهما المراسل أثناء تأدية واجبه عادة، ما ينتهيان باصطياد الأخير أي المراسل خلال قيامه بتسجيل تقريره. عوامل أخرى تشكل سببا في تكرار تسجيل خاتمة التقرير، معظمها عرضية. إيناس الشريفي توقفت عند تلك المسببات وأعدت لنا هذا التقرير. فريق عمل واحد يضم أكثر من 20 مراسلا صحفيا لا يهابون شيئا، يعملون في شمس الصيف وصقيع الشتاء، يتجولون في أسخن الأماكن وأكثرها خطورة. إرهاق العمل وساعاته الطويلة تتطلب الصبر والحلم. تراث وإرث ثقافي امتد إلى يومنا هذا، فلا بعد أقف قبالي كأنك مشى. لا وجود للحزن، فالابتسامة يجب أن تسجل حضورها في أصعب الأوقات. يلا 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 جو. النسيان هو المشكلة الأكبر التي تضع المراسل في عنق الزجاجة. قد فتحت بابا واسعا في أروقة مجلس النواب أمام البرلمانيين، باب شباك مسدود. موافقة بتغيير جنس الأرض في وقت هم أحوج فيه للتلاحم والوحدة، فهذا الطوب على الرغم من بساطته هذا مقوار مو طوب. عمليات ثأر القائد محمد في الأنبار لدك معاقل الإرهابيين هناك. نعم طلع على القاعدة. في أمن مستدام وأفراح لجميع مكونات الشعب العراقي. عاشتينك. ليس النسيان وحده المشكلة، ولكن بعض الحشرات الطائرة أيضا تسبب الإرباك. استغفر الله. مشكلتي ويا وأنت منهمك في عملك، لا تشغل نفسك بأمور أخرى، ولكن للضرورة أحكام. تستعيد هذه المدن، هسه تألا تلزم الشاشة، الملابسة والاحتكار ما عقار ما الله لا عاد ليش تقطع؟ سو خليه داير، مو يعني ما الشكل بالتكرار انساها وتروح فد نوب من بالي. لا اله الا الله. للبيوت أسرار وللعمل أسرار أيضا، تكشف نهاية العام لتكون تحت عنوان أخطاء غير مقصودة أثناء إداء الواجب الصحفي، بعفويتها تبعث البهجة والفكاهة لتخفف من وطأة الإرهاق ومصاعب الحياة. إيناس الشريفي، قناة العراقية. نتمنى التوفيق الدائم لمراسلينا. طبعا ليس فقط المراسلين يقعون في هذه الأخطاء، أيضا المذيع عندما يشعر طبعا يعني يشعر بالتعب قليلا.